من جديد نحييكم مشاهدينا الكرام. وصلنا وإياكم إلى حديث الصحة. الكثير من الأشخاص يعانون في فصول متعددة، كان في الشتاء وفي الصيف في الخريف في الربيع، من مسألة السعال، وهناك أنواع أيضا من السعال، أبرز السعال الديكي، وخاصة الأشخاص الذين أصيبوا بفيروس كورونا والآن في متحور جديد يصطحب أيضا السعال الكثير. عن أسباب السعال ومتى يجب أن يتدخل الطب في هذا الموضوع، ما هي العلاجات التي ممكن أن تخدم هذه المسألة، وبالتالي العلاجات الطبيعية من خيرات الأرض بطبيعة الحال. هذه الأسئلة وسواها نطرحها اليوم. ليجيب عنا ضيفنا في الاستوديو دكتور إبراهيم كسروان، وهو اختصاصي في الطب المخبري السريري، واختصاصي أيضا في طب الأئمة والطب النبوي. بدي أحييك. السلام عليكم دكتور إبراهيم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا فيك ومساء المشاهدين جميعا. يعطيك العافية دكتور. وعليكم السلام. طبعا عم نحكي عن السعالة دغري عم نحكي عن السعالة اللي هي يمكن أي شخص بيعاني منها، فهي يعني أسوأ شيء ممكن يمرق عليه بمرض الرشح أو مرض الجريب نحن اللي بنعرفه، لكن دايما بيجاوبونا إنه ما في علاج، في سوائل، اشربوا سوائل، هذا هو العلاج الوحيد. سخن وهيك. هل فعلا في عندنا أعشاب أو أمور يعني ممكن إنها تفيد الإنسان اللي عنده سعلة، يعني ممكن إنه تخفي هيدي السعلة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. عندما نتحدث عن كلمة السعال، توسي يعني باللغة اللاتينية معناتها أسعل. من هون هلا أوقات بتشوفي مثلا عندك حشيشة السعال توسي لاجو، توسي بالفرنسي. توسي، أحسنتي. هلا السعال هو عارض، هو عارض. هلا بدك دائما قبل ما نحن نحكي بالعارض لازم نحكي باصل العله. شو يعني سبب السعال؟ لانه في عندنا سعال بيكون من التهابات بالشعب الهوائيه. هلا الالتهابات محتمل تكون فيروسيه، بكتيريه، فطريه، فاذا هدول مجموعه اللي بنسميها نحن برونشايتس او تراخيايتس، او بنقول لهم التهاب بنومونيا، التهاب الرئه كامله، الشعبات الرئويه كمان. احسنتي. فاذا عندنا هول 3 عناوين. العنوان اللي هو التهاب الشعب، التهاب القصبة الكبيرة اللي عند الحنجرة، من الحنجرة ونزول، هي بيقولوا لها تراخيايتس. إذا كان التهاب الرئة كامل بسموها بنيمونيا. فإذا هاو أول 3 عناوين، وقلنا محتمل يكون فطر، فيروس، بكتيريا. طيب بيجي بعدين عندنا شيء اسمه سعال من الأستما اللي هي الربو. حساسية الربو اللي هي أصلا تصطحب الربو حساسية. شو معنى كلمة حساسية؟ يعني في مادة برا تنشأتها، بس دخلت على الجيوب الأنفية، على الحنجرة، على الحلق، على القصبة الهوائية، الخلايا عملت رياكشن، ردة فعل. ردة فعل، لأنه متحسسة منها، تحسست منها، في مثل بيقولوا يعني مستقبلات ما قبلتها، بتقوم دغري مباشرة بلش تفرز بلغم بلغم بلغم، لأنه بدها لحتى تعمل الرياكشن تبع التحسس. شوي بتلاقي الرئة امتلأت بلغم، لدرجة انه بيوصل اوقات المريض على المستشفى ازرق، ما بقى عم بيوصل التنفس، وصدره بيكون عم بيخر، ولكن شو بيكون عنده نويزنج، يعني على السماعة الطبيب بصير يسمع، يعني مثل بصير يسمع الصفير، بسموها ويزنج. هلا هولي يعني اجباري دغري اول شيء لازم انه نعطيهم علاجات للحساسية. بيعطوا اكثر شيء انتي هيستامين، مضادات الهستامين، بيعطوا كورتيزون، اوقات بيعطوا كورتيزون بكميات عاليه، وبيعطوا موسعات للشعب الهوائيه بسمون برونكو ديلاتايتر من توسعات، واذا صاير التهاب على الرئه بسبب التحسس بيعطوا مضادات حيويه. بالربو اكثر شيء بفيدنا الحجامه، والحجامه ليكي وين بتكون؟ بتحطي كاسه هون، شفتي هيدي عند البلع تحت الحنجرة يعني بالضبط على العظم، بتقابليها بكاسه مقابيلها، وبينحط فوق من الامام من الخلف، فوق منطقه المعده، بيقولوا لها راس المعده، على العظم، على الستيرنوم، وبيقابلها كمان كاسه من ميله ورا. يعني بصير عندك كاسه من هون وكاسه من هون وكاسه من هون وكاسه من هون. بمجرد ما خلص الحجامه وشيل الدم بتلاقي المريض دغري حكيم فتح صدري، صار الهواء عم بفوت. بس شو بيظهر؟ يعني بيظهر بلغم مش طبيعي نحن عم نشيل. عندنا بالدرجه الثالثه عزتنا الكريمه الامراض اللي بيسموهم، بيقولوا لهم COPD، كرونيك اوبستراكتيف بولمونري ديزيز،
يعني بيقولوا لهم التضيق بالقصبات الهوائيه بسبب امراض مزمنه بصير القصبات الهوائيه بتتضيق. في عندنا شيء بيقولوا له برونخي اكتازي، الرئه بتتوسع. هيدول في عندنا شيء بنسميهم بنقول لهم امراض تعية المناجم، اللي بيتنشأوا الفحم الحجري، اللي مثلا تنقول بيشتغلوا بافران صب الحديد، صهر الحديد، المناجم او شيء اللي بيشتغلوا وما بيراعوا شروط العمل احسن باماكن اللي في معامل كيماوي، اللي بيفوتوا مثلا تنقول على معامل التنظيف تعية المواد التنظيف واللي كلها ابخره وكلور ومكلور. هول بيدخلوا ضمن مجموعه التحسسات. يعني مؤثرات حاليا اكثر شيء عم بيصير ايضا بالفتره الاخيره سرطان رئه. صحيح. وهذا الأصعب والمميت فورا يعني سرطان الرئة، إنه المسألة حتى لما بيعطوا العلاج الكيميائي الدواء ما بيقدر يوصل، يعني الرئة لها نسيج خاص، لها تركيبة خاصة. صحيح. أغلبهم بينتهوا بالموت للأسف. وسريع يعني سريع جدا. مرضى سرطان رئة وطلعوا. حتى الكورونا يعني في إلا تداعيات اللي هو التهاب وتليف بالرئة. بالنسبة لموضوع الكورونا حقيقة يعني عن متحور دلتا كمان اللي هو عم يرافق حقيقة تبين من خلال بعض الدول ولما عم بيشرحوا هيدا الفيروس اللي هو خليط من كذا شغله، يعني منه فيروس نقي 100% لانه هو مصنع الفيروس مصنع، اخدين شيء من الروبيولا، اخدين شيء من الايدز، اخدين شيء من الانفلونزا، جامعين هيدي التركيبه كلها سوا، عم بتسبب تجلطات بقلب الدوره الدمويه بالعروق، وكل المرضى عم بيموتوا بسبب التجلط. وهناك كثير من فرق الأطباء بالعالم، يعني مثل رومانيا، مثل بعض البلدان اللي غيرت دغري، صارت تعطي أكثر شيء مسيلات، ولاحظوا أنه بحمد الله ما عازوا كثير يحطوهن على مكانات الأكسجين، على الأسبرين كان أحدى التنبيب بيقولوا له انتوبيشن، ما عادوا يحطون على التنبيب، ما عاد في داعي أنه يدخلون العناية الفائقة، تشافوا بسرعة، الجسم رجع عمل مناعة ومش الحال. ودائما كل الناس اللي اخدين الطعم واللي مش اخدين والمنصابين والمش منصابين لازم يقووا جهاز المناعة، واللي ان شاء الله نحن هلا بهالحلقة حنتحدث عنه. هلا بدنا نسأل عن كل هذول اليوم جايب لكم مركب خاص، شايفه؟ تقوية المناعة، إيمونو اكتيفيتور. خلينا نبلش فيه، خلينا نسأل عنه. اللي هو منه مختصر فقط بالسعال لكل الجسم، هيدا بيسلح الجسم، اسمه تقوية مناعة الجسم لكل الأمراض. وأكثر شيء بيفيدنا أيضا بأمراض الحساسية اللي هن الجيوب الأنفية، سينوزيت ألرجيك، بيفيد لحساسية الحنجرة، للربو، قصبات الهوائية، وبيعزز دكتور إبراهيم، يعني من خلال حضرتك عم تقول انه جهاز المناعه يجب تقويته، هل في انذار يعني بيعطيه الجسم من خلال السعار؟ يعني بنلاحظ اللي هن جهاز المناعه عندهم نوعا ما مش قوي، بتلاقيهم اذا اي حدا يمكن زكم حدهم، اي حدا سعل حدهم، ردة الفعل دغري بيعطيها جسمه من خلال السعال، بيبدوا بالسعال. هل السعال ويمكن الرشح الخفيف هو انذار على انه جهاز المناعه هو خفيف عنا؟ لا، هلا هو عزيزتنا الكريمه نحن بنعرف انه الجسم لما ببلش يقاوم بيقاوم بعده علامات، منها مثلا من اهم الحراره. الحراره شو هي؟ الحراره انه الجسم عم بيحس انه في عندي جسم غريب وانا لازم ظهره. بتبلش الكريات البيضاء تطلع بسرعه من الدوره من النخاع العظمي وبتمر بقلب الدوره الدمويه، وبتصير تعلي الحرارة لحتى تسخن الدورة الدموية ليوصل هالجيش اللي بده يجي لحتى يقاوم، يعني لأنه في حالة استنفار. بتشوفي انت مثلا السعال لأنه بيكون في عندك صاير التهاب بقلب القصبات الهوائية، بالشعب الهوائية، بالرئة، وعم بيصير إفراز للبلغم. هيدا البلغم إذا تراكم بسد المجاري، بيقوم الرئة تعطي تفاعل إنها بدها تظهرن، بصير يسعل، واخر شيء بتلاحظي شو بقول اخر سعال، نزلت بلغم يا حكيم. صح. نزل بلغم. في ناس بتنزل دم اذا بتكون انجرحت القصبة الهوائية او انجرحوا زلاعيمه او انجرح الجيوب الانفية، عنده مثلا من قوة التعطيس. صح. بتلاحظي اوقات مثلا عزتنا كريم في منه بيقول لك اني عم نزل البلغم عم بيكون اصفر غامق، اوقات بيقول لك اخضر، اوقات بيقول لك ابيض شفاف هيك، اوقات بيقول لك مع دم مثل ما قلتي انت. بالاخص السرطان، في دلالات لهيدا الشيء، سرطان الرئه بيصيروا يتفوا دم بالسل، مرض السل، مرض السل هذا بيقولوا له توبركلوزيس، بيسموه توبركلوزيس، بيقولوا له جرثومة كوخ، لانه العالم اللي اكتشفها اسمه كوخ وسميت باسمه جرثومة كوخ.
بصير يعمل تدرنات والتهابات بقلب الرئه، واخر شيء بصيروا هالتدرنات يتفزروا. عندك كمان مثلا يا عزتنا الكريمه مجموعه كبيره من مثلا مثل امراض جهاز المناعه الذاتيه اللي هن اسمهم الساركويدوزيس. هو ما بيصيبوا الا الرئه، بس بيكون جهاز المناعه عم يشتغل غلط بقلب انسجه الرئه، وبصير يعمل ايضا التهابات وتقرحات، وبصير يتف بلغم الى درجه انها بتنتلف الرئه كلها، يعني بصير تلف للرئه وبتوفوا بهذا السبب. حتى يعني خلينا نسأل تليف بركي قبل ما التليف هيدا بيكون من كتر الالتهابات، التهاب ورا التهاب ورا التهاب، والجسم بده يحاول انه يقاوم، بتصير خلية الرئة تتحول الى ليف بسموه فيبروزيس، من بعد منها بتتحول الى تشمع بسموه تسيروزيس، مثل قصة الكبد. كيف وقت اللي تحدثنا عن الفيبروزيس والتسيروزيس. التسيروزيس هي اخر مراحل التليف. اخر مراحل التليف. ليكن حتى اشرح لكم عن التليف كثير. شايفين هذا الجرح اللي بايدي هون؟ نعم. اوقات انت بالبيت بتكوني عم تشتغلي بتقصي ايدك بالسكينه، لما بيصير في جرح الجسم لازم انه يلحم هذا الجرح، ما بيقدر يلحمه الا بنسيج تماسكي. النسيج التماسكي هو التليف. ما تشوفيها بتصير مثل كأنها خط. هيدا مش بقى نسيج، لان الانسجه عندنا في ابيتال وعندنا كونكتيف، بصير نسيج تماسكي. شو هن النسيج التماسكي؟ بس يكون حدا عم بيقص لحمه ما بيشوف في شروش، صح. هذا هو النسيج التماسكي. نعم. بتحول الى نسيج تماسكي. نحن طبعا محضرين هذا بسموه تليف. هلا بالطب العربي في ادويه للتليف، لانه بنعتبر التليفات هو من غلبه الخلط السوداوي، واهم شيء اللولو. اللولو تبع البحر. بينجاب اللولو، بينقع بالحامض، بيتخمر 3 ايام، بيتدخل على تركيبه من البسفايج والافتيمون والاهليلج الاسود. نعم. واخر شيء بينعمل مستحضر معجون مع العسل اسمه معجون التليف. باقل شيء انه ما بيعود يخلي الجسم يتليف، بيوقفوا عند حده. هلا اللي تليفوا لنقدر نرجع من تليف الى ابيتال، هذه ما ممكن، هذه بدها قدرات الهيه، لانه انت ما معقول نسيج صار كونكتيف تحوليه لابيتال، ما بنقدر نوقف البروسيس وما نخليه يتطور. مثل قصه مثلا تصلب الجلد، مثل قصه التصلب اللويحي، هدول ما بتقدري، اللي انتلف. صحيح. بدك توقفي المرض وما تخليه يعني احسنتي، بس بتوقفي عند حده، بتقولي له اللي انتلفوا، الباقيين ان شاء الله بنحافظ عليهم لتكمل حياتك. نعم. يلا بدنا نشوف شو عنا اليوم. عنا كثير. شو بتحكي انت بالرئه يعني شو بدي خبرك. اهم عشبه للرئه، سامعين بشيء اسمه الزوفه؟ ايه طبعا. بالشتاء بنشربه كثير. يا عيني عليك. انا لانه سعال مستمر بالشتاء، يعني هو كلهم حافظيتهم. يمكن مقتنعة. اسمه باللغه اللاتينيه هيسوب. اسمه الهيسوب، هذا اسمه الهيسوب، ويسمى الزوفه. الزعتر كثير مفيد. الزعتر الاخضر. ما بعرف، يمكن دليل لكم الدنيا انا هون، بس اذا بتحبوا خذ راحتك، خلينا نحن. يلا فرجع عليها للمشاهدين. هذا يوم بايدي. هيدي الزوفه، هيدي هي الزوفه. يلا بتنظفوا بترجعوا. والله نحن حاطين لك اياه ولا شو هذا؟ زعتر. غيره زعتر. هيدا الزوفه، هيدا هو الزوفه. نحن عم نشوف نحن لانه بدنا نعرض صور. هذا ظاهر الامر مبينه وكأنه نعم الزعتر البري. هيدا زعتر بري. نعم. هيدا بيقولوا له تيموس فولغاريس، في بقلبه ماده اسمها التيمول، وهي الماده المطهره، واكثر شيء بيفيد زيته بفطريات الجهاز الهضمي. اوكي. هيدا الزوفه، خلينا نشوفوها منيح، قربها على مش عارفه. شفناها كثير منيح. هلا الزوفه بنقدر نشربه لحاله، بيعلي جهاز المناعه، بفيد للسعال، بفيد ايضا لكل امراض الرئه بشكل عام. اذا ضيف اليه البابونج، هذا البابونج اللي هو اسمه الكاموميل، اذا بتحبي تحطي بصحن مهدئ الكاموميل، بس طعمته حلوه. يمكن ما بعرف اذا الزوفه طعمته. الكاموميل قلنا هذيك المره انه فينا نشربه لحاله، فينا نضيفه على هيدي الخلطه اللي هلا عم نحكي عنها. فاذا البابونج اذا في امكانيه بصحن، اذا عندك شي صحن تحطيهم. هن مبينين واضحين، بس هلا البابونج حطي شوي بصحن خليهم يبينوا. هيدا اسمه الكاموميل. البابونج الالماني بيقولوا له جيرمانيكوس، من جرمانيا. هيدي العشبة الثالثة اللي كمان جدا مهمة، واللي هي اسمها هيدا الصحن.
ورد الحصان، هيدي اسمها ورد الحصان او تسمى الختميه، بيقولوا لها الختميه. ختميه. اوكي. هلا هولي الزوفه مع الببونج مع الختميه شيء جدا ينعملوا رائع خلطه للرئة. يعني بتغليهم مع ينعملوا بعض. الزهورات ثلاثتهم مع بعضهم. نعم. هلا شو فينا نضيف عليهم؟ شيء كثير مهم. هلا بنقول لكم شو فينا نضيف عليهم. بنضيف عليهم، بين عندك هيدا مش الحال؟ لا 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 عم تاخذ الكاميرا. بنضيف عليهم شيء اسمه الزيزفون. زيزفون. الزيزفون بتعرفيها تيلول اسمه هيدا. بيقولوا له عندنا نوعين منه، في عندنا الزيزفون الاوروبي وفي عندنا الزيزفون العربي. هيدا الزيزفون العربي. نعم، لحتى نقدر نفرجيهم على الكل. تعطينا لو سمحت. هيدا الزيزفون العربي. وهيدا الزهر تعوله له رائحة يا الله شو حلوة، بالأخص لما بتبرقي من حده على الفجر بيكون وعم يعطي الريحة تاعيته شيء جدا يفرح بنضيفهم القلب. مع هوديك لما نعملهم سهرات. إيه نعم فينا نضيفها، كوثر تاخدين بنضيف أنت؟ الزيزفون. نعم. كوثر. إذا الزيزفون، وهيدا الزيزفون الأوروبي تيلول بسموه هيدا. شمي ريحته، شوفي شو له ريحه حلوه كثير. هيدا الزيزفون الاوروبي، هيدا بيجيبوه من اوروبا. الزيزفون الاوروبي، شمي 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 ريحته حلو كثير. رائع. الزهورات ما تتصوري قد ايه بيعطيكي هيك رائع. شيء منعش يعني. اصلا هو حتى تنشطه يمكن بيفتح الروايه. كثير. رائع جدا. هيدي عشبه ايضا كمان خصيصا بحب للصدر. انت هالروائح العشبيه. لا عن جد حلوه. كثير حلوه. هيدي حشيشه الرئه. قلت لك لك اسمها فن. حشيشه الرئه. بولموناريا. حشيشه الرئه. اصلا لك شكلها فن. حابب هلا اليوم فرجيهم على البنفسج الاصلي اللي هو اسمه لافانت. تيلا اودوراتا. ليلاك. اودوراتا هيدا يعني من البنفسج. اودور يعني طلع هيدا ريحة. البنفسج ريحة. اودوراتا احسنت. له رائحه جدا حلوه، من اهم المبردات. بس يكون عندنا حراره والولد كثير عم يعني مرتفعه، فيك انك تسقيه شراب البنفسج. وعلى فكره شراب البنفسج بيوقف السعله لحاله. لو اعطيت شراب البنفسج كثير بتلاقي الولد ما شاء الله. الحصان بالجسم. هلا الزنجبيل كثير مهم ايضا للسعال ولتقويه المناعه، بيسخن الدوره الدمويه، بيمنع التجلطات، بفيد بحالات السعال. بنقدر نغليه لحاله، فينا نضيفه على الخلطه. وانا بعد على هيدي الخلطه بصراحه بضيف عشبه اسمها توسيلاغو، اسمها حشيشه السعال. توسيلاغو فرفره بيقولوا لها باللغه اللاتينيه، توسيلاغو فرفره، وهي من النباتات اللي انا حقيقه عم جيبها من بلغاريا. هونيك في معامل هلا بتطلع عنا بلبنان صوب فاريا، مناطق هالمنطقه العاليه البارده العاليه. بس يدوب الثلج. بمجرد ببلش يدوب الثلج بتلاقيها هي دغري نبتت. بحدود نيسان بتكون مزهره عزه، إلى ورقه كبيره هيك بتجي بشكل القلب، وبتبقى طالعه بس ما بتطلع الا بالمناطق البارده، يعني بدها علو من 800 متر وبتطلع طلوع. فاريا وهالسفوح الجبال اللي هونيك صوب افقى، مناطق افقى كلها على اليمين وعلى الشمال كلها موجود منها التوسيلاغو. في بعض الصور اذا بدكم نتابعها في شغله ونعلق عليها لهم دكتور. اياها. هيدول كل اللي ذكرناهم يلا ليكي جيب على الصحن. هذا خليط. زهورات السعال والبلغم، لك واني لك كيف صايره. طلعوا شو حلوه، شوفوها، شمي ريحتها، شمي. على فكره انا حاطط بعد معها ورد. الله كثير حلوه. هلا شو هن فاكهه السدر؟ حلو. فاكهه السدر خلوني يسمعوا المشاهدين منيح. التين، الزبيب، التمر والعنب. 4 فاكهه. بدل ما حلي بسكر، بدل ما حلي بعسل، بدل ما اي شيء، بقوم انا بجيب مثلا تنقول لتر ونص مي من هيدول من الزهورات. حطيت 3 ملاعق كبار، ضفت حبتين تمر، حبتين تين، قبضه زبيب يعني
بقبضة 4 أصابع 5 أصابع، وحطيت 4 5 حبات عناب، بغلي من 5 ل 10 دقائق على نار خفيفة، وبتركهم يا حتى يتخمروا ابو ربع ساعه ثلث ساعه. ساعه. وقعهم بلكي بترجع بتحطهم حضرتك دكتور، تكون انت خبير. يلا هلا اعمل لك اذا فينا بهذا الوقت نجهز الصور بليز. جاهزين. ريحتهم رائعه في فيديو يعني فعلا. في فيديو اذا فينا نعرضه بهذا الوقت. هون بيكون صار عندنا بصراحه شيء بنسميه نحن زهورات السعال والبلغم، وبمجرد ما ياخذوا المريض حقيقه بحس انه ارتاح، فتح صدره، تحسنت عنده يعني التنفس، ما عاد عنده هالضيق، بصير البلغم حتى يظهر بسهوله. هلا هن ذاتهم هيدول ليك شو عاملينهم بشراب، عاملينهم شراب للاشخاص اللي هلا بس الشراب شو السر فيه؟ السر فيه انه ضفنا عليه السوس اللي بيقولوا له الليكورس، ليكور بسموه. ايه هيدا عزتنا الكريمه لانه عرق السوس يحتوي على كورتيزون طبيعي. نعم. وشو بعمل انا من بعد ما اخلص الغلوه واقعدها بالسكر واعملها بشكل شراب؟ أيوة. اضيف عليها زيوت اللي هي خاصه للسعله، مثل زيت النعنع، مثل زيت الزعتر البري، مثل زيت اليانسون. فينا نحط زيت البابونج، فينا نحطه. نعم، اي زيت البنفسج كله فينا نحطه. نعم صرت خبيرة عم تعرف دكتور. بس اقوى شيء اذا حطينا زيت اليانسون بالاخص للاطفال، نحط لهم زيت لانه زيوت الزعتر والعيزقان والزعتر قوية على الاطفال. بنفضل نحن نحط الزيوت اللي لطيفه للاطفال مثل زيت اليانسون. دكتور ابراهيم بدنا نتوسع بموضوع الاطفال. لحتى انت هلا تنيه يعني يا ريت لو انه قادرين نشمم المشاهدين، بس شمي شمي خايفاني اشرب. شمي بس شمي. هي اشرب منه لو في معلقه. خليني اخضر لك اياها قبل لانه الزيوت لا اكيد مش هلا لانه ريحته رائعه يعني. حسيت عصير السوس ليكي هيدا لا يضاهيه دواء سعلي على وجه الارض، ما بيضاهي دواء. انا برايي ناخذهم ما بيضاهي دواء. شمي كثير حلو. لاحظتي من اول ملعقه بتشوفي الصدر دغري فتح. ريحه الصوص فتح الصدر على الشم كثير حلوه. شفتي دواعي الاستعمال السعال الحاد والمزمن، بلغم على الصدر، ضيق النفس، توسيع القصبات الهوائيه، الربو، حساسيه الصدر يعني كل مشاكل الصدر والحنجره. يعني اي حدا عنده، اي حدا. هيدا حقيقه يعني من ذخائر حتى مكوناته داخل فيها العسل، زيت مكونات طبيعيه. نعم هن هول الزهورات اللي قلناهم زيت الزعتر وعملناه ورجعنا على قد ايه. بس انا بضيف عليه اللي هو عرق السوس، بضيف عليه نبته بس السوس. واضح بس جدا راح ريحه السوس يعني هي اكثر شيء. في ناس اوقات بتيجي بتقول لك يا اخي الزهورات ما بدي وبقرف من الطعم وكذا، عملنا لهم مركبات اسمهم حب السعال. حب السعال هيدا ايضا يعني تقريبا. طب في الواحد ياخذ منهم كلهم اذا كان سعالته قويه؟ يعني مثلا شوي بيشرب زهورات، بنعطي هيدا ثلاثتهم مع بعض. هلا اذا في عندي التهابات بعطي مضاد حيوي طبيعي وداعا للسعله. ايوه خلص وداعا للسعله يقينا. حلو. طيب دكتور كوثر حضرت فيديو. في فيديو عن السعال وكورونا، في صور اذا بدكم نستعرضها. شو بدكم؟ يلا تفضل. خلينا نعرض. احنا بالخدمه. يلا بنعرض الفيديو.
بيرتاحوا على المهدئات، بس تعطيه مهدئ عصبي بتلاقيه روق. نعم. نعطيه الديونكسيت مع الإكزاناكس، حبة الديونكسيت. نعم. كنا عم نحكي عن العشبة مع الدواء السعل اللي هو شرب مع الحب. قلت هو الخليط هولي بيقضوا على السعال حتى لو كان في كورونا. حتى لو كان في كورونا. نعم. هلا دائما مثلا ليك اذا مثلا تنقول نحن عندنا افترضنا مثلا ربو، بتعطي معهم حب الربو، بدك تعطي شيء للربو اجباري لحتى لي، وبنعمل حجامه الربو. هون بنكون اخذنا كوب الكامل، صار عندنا حب الربو مع حجامه الربو مع هولي خلص اي شيء اسمه سعله هيدول مثلث سعله، بس تقولي سعله. هلا سببها بدنا نعالج السبب. اذا كان عندي مشكله مزمنه بالرئه بعطي ترياق الرئه، ليك هذا اسمه ترياق الرئه. يعني شو يعني؟ هيدا بفيدنا لجميع، مثلا اللي بيكون عندهم توسع بالقصبات، برونكا اكتازي، سي او بي دي، تعول المناجم، تعطي ترياق الرئه. هيدا لانه بنظف، بيشتغل على كل الرئه. في عشبه بيقولوا لها كزبره البير. كزبره البير من اهم الاعشاب لترميم الرئه. هيدي هونيك ساعتها بدك تضيف عليهم زهر البيلسان ايضا، بنضاف عليها يا عزتنا الكريمه حشيشه السعال بتنحط بقلب هيدي الزهورات، وبينحط عشبه اسمها الافيدرا. الافيدرا تحتوي على ماده اسمها الافيدرين. الافيدرين عنده مشكله انه بيعلي الضغط. وقت اللي بنعطي افيدرين كحبوب لحاله بتشوف المريض دغري بده يعلى ضغطه، بيعطيه دواء لينزل الضغط. اما لما بتعطيه نبته الافيدرا فيها 7 الكالويايد بيعدلوا الضغط. شفتوا الفرق بين انك تعطي الماده الفعاله بالعشبه وبين انك تعطي النبته كلها سوا. الله عندما خلق النبته خلقها ب3 اجزاء، جزء ملطف، جزء حامل للمواد، وجزء الفعال. الجزء الفعال دائما له عوارض، الملطف هو بيلطف سبحان الله. فدائما نحن بننصح الكل انه يا جماعه خذوا المستحضر من الطبيعه دغري مباشره، انتم عم تاخذوه مع التعديل الالهي. نعم. يعني مثلا هلا وقت اللي بنيجي بنعطي لحدا تنقول مثلا خلينا نعطي مثل عشبه الهدال بتحتوي على ماده اسمها الفينكريستين. طيب الفينكريستين له عوارض كثير، لشو بيستخدموه؟ لللوكيميا. عاطي النبته كلها سوا ما لها عوارض. نعم. حتى نستفيد دكتور من الوقت، خلينا نعرض الصور ونعلق عليهم بشكل سريع لو سمحتوا. يعني هي اكثر فقره بحبها هي الصور ونعلق عليها. يلا في صور قد ما بدك. يلا حنبلش صوره شباب. عسل وبابونج. هول العسل وبابونج واضح. هلا بنقدر مثلا عملنا زهورات البابونج، حلينا بالعسل بس. نعم. التركيب اللي هي الزوفه مع البابونج مع الختميه هيدي اروع شيء. اذا موجودين هول الثلاثه وبنحلي بالعسل. نحن عم نحاول يعني المشاهد اللي بيعرف النعنع مهدئ والله. النعنع لانه بيحتوي على ماده بيقولوا لها المنتول. هي بنت عمه للتيمول. التيمول بس اقوى بالتطهير، المنتول اخف، وبنقدر نستخدمها كدهون على الانف. على الصدر بيفتح بتلاحظي دائما بيقولوا له خذ لك حبه منتول بتلاقي فتح نفسك. صح. وفينا نستخدم المنتول مع زيت حبه البركه وزيت زيت الغار، دهن خارجي، بتشوف الصدر بتلاقيه فتح، بصير يحس الواحد الهواء عم بيدخل من هون بيخرج من تاني مال. انا عامل زيت من المنتول ومسميه زيت ضيق التنفس. حلو. نعم. نعناع زعتر بري هذا يمكن. انا شايفه انه هذا نعناع ميبس. نعناع ميبس. يعني مثل ما قلت اول شيء مضبوط. نعناع ميبس. هذا نعناع يابس لانه مش دائما يمكن نلاقيه اخضر. فبيستخدم الصوره الثانيه لو سمحت. نعم. غيره توم. التوم شو حسناته عزتنا الكريمه؟ انه مضاد لجميع السموم، بحسن منيح الترويه الدمويه، بشيل تصلب الشرايين، مضاد للفطر، مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروس، بيعلي جهاز المناعه. ولما بيتاخذ مع الليمون فيتامين سي كامل. الشغله الوحيده بنقدر حتى نعمل نحن التوم مع الحامض ونحليه بالعسل، نستطيع ذلك. نعم. بيعملوه شراب على فكره. نعم. صوره ثانيه شومر هذا مبين احسن. شومر ونعنع من الناحيه الثانيه. انا كثير لحده ظاهر الامر انه يعني كوب نعنع الظاهر وكوب شومر. بالضبط. صح، نعنع وشومر. هودي نعنع. صح. حكينا عن فوائدهم. اللي بعدها بابونج. هي حاضر معنا كمان حكينا عنه. كاموميل. زنجبيل. ليكوا الزنجبيل يعني حتى ذكر بالقرآن كأسا كان مزاجها زنجبيلا، مش هيك؟ فالزنجبيل لازم ينتبهوا انه اصحاب الطبع الصفراوي الزنجبيل بيأذيهم. لانه يعني هو هعطي مثل
في اشخاص اوقات بتقول لك يا حكيم انا بس فوت على محل ويكون في بقلبه حر بتشتد علي السعلة. هذا شو بيكون سعاله؟ سعال صفراوي، يعني سعال حار، ما فيك تعطيه الزنجبيل. الزنجبيل بفيدنا للسعال البارد رطب. كل ما بيكون في برودة ورطوبة الزنجبيل طبعه حار يابس ضده، لأن بدك تعالجي حسب نظرية الإمام الرضا الضد بالضد. فدائما اللي بيقول لك إنه أنا بس فوت على محل في مكيف تشتد علي السعلة دغري على العميان يقول له زنجبيل. بس يقول لك فوت على محل في بقلبه شوب حرارة والهواء ناشف أو يعني مثل هلا ظهر لبرا بلشت السعلة عليه، هيدا ما بيسوي له الزنجبيل، بالعكس بضره الزنجبيل، ما بيسوي له الامور الحاده يعني والحاره. بده يبعد عن الحر، عن البهارات، عن الكاتشب، عن الفلفل الابيض، عن الفلفل الاسود، بده يبعد عنه. نعم. هي الزنجبيل انا جايبه معي هون ميبس، اذا حدا بحب يشوفه كيف بيكون. هلا لاني هونيك حاطينه اخضر، فينا نكسره طبعا، هي، وفينا نجيبه مطحون عند العطارين بيعطونا اياه اوقات مطحون، بنحطه مطحون على الكاميرا. انا عزبي على ما اظن هيدا الفلفل الاسود، عم نشوف. ايه هذا فلفل اسود صح. بفيد للسعالات البارده، اما السعالات الحاره ابدا. يعني بس يكون محل بارد وشدت عليه السعله تقدر تعطيه. نقدر نطحنه ونحطه على الاكل. هيدا الجزر. ليكو الجزر دائما بحب يعني اكثر شيء خلي الناس تستفيد، للي عندهم مشاكل بالنظر، للي عندهم مشاكل بالنظر، وللي عندهم مشاكل بالجلد، وبالاخص اذا اخذ الجزر على الريق الكبد كثير ساعتها بيستفيد منه، لانه غني بالفيتامين اي، حتى بينعكس على البشره. نعم. لهيك كثير جزر بحس الوجه بيورد. صحيح. فالجزر للامراض الجلديه، للحساسيه، للحكه، لترميم الجلد. ويؤخذ كوب صباحا كوب مساء على فراغ المعده، والصباحا بده يكون على الريق. نعم. ويداوم عليه، يعني ياخذ شهر شهرين ثلاثه ما في عنده اي مشكله. وعندك اللي بيعانوا من بواسير عليهم بالجزر المسلوق وبيعملها وجبه لحاله، يعني بيتروق الصبح تين بيتغدى جزر مسلوق، ثاني يوم تين بيتغدى جزر مسلوق، ثالث يوم تين والحمد لله على السلامه صح من البواسير. اذا عنده امساك على الجزر بصير يحط زيت زيتون، بيشرب زيت زيتون. حلو. هيدي نصايح، هيدي وصفه عن الامام الرضا. نعم. سلام الله عليه. نحن انتهى وقتنا دكتور ابراهيم، يعني بيمرق الدقائق بسرعه. اكيد نحن نتشكر حضورك معنا بطبيعه الحال. بدنا نبارك لك كمان، يعني مثل ما بتعرف يعني انجاز المقاومه البارحه ان شاء الله ليكي من هلا ورايح رح نضلنا نبارك لبعض، لانه أكيد. من انتصارات لانتصارات هذه الامه قد افاقت، وليعلم العدو اننا لن نترك الساحات. هذا امر محسوم، اما النصر واما الشهاده. نعم. وناطرين ليظهر صاحب الراي ان شاء الله. عجل الله تعالى فرجه. بي بيقول باحد البيوت بيقول يا ما راح ببلادي برايا من الاعداء والله برايا، متى تظهر يا صالح برايا سوداء عشبه جنح الغراب. نعم. يعني نحن ان شاء الله بكل الساحات موجودين، وان شاء الله دائما تتلألأ يعني المقاومه بلبنان وبفلسطين وباليمن وبسوريا وبالعراق. شكرا لك جزيل الشكر دكتور شكرا لك ابراهيم، يعطيك الف عافيه كوثر، يعطيك العافيه ياسمين.